مرحبا حبايبي، اليوم وصفتنا وصفة للسعال، للربو، للبكتيريا، لالتهاب المعدة. اليوم وصفة كلش كلش روعة. عندي حبة برتقالة، عندي زنجبيل مبروش أو مثروم ناعم، عندي فص أو فصين من الثوم، عندي معلقة عسل راح أخذها. هسه راح أفتح شوية من البرتقالة. بعد ما فتحت البرتقالة وفرغتها بداخلها، يعني خليت بداخلها بس نزلتها لي جوا. هنا عندي الفص الثوم والزنجبيل راح اضيفهم بداخلها، ومعلقة من العسل. اخذ معلقة من العسل. هسه راح اغطي عليها بالطبقة مالتها مال البرتقال ونبقيها ساعتين. بعد ساعتين راح نرجع لكم. ساعتين راح ناخذها ونعصرها هي واللي بداخلها، يعني ما نفرغهم، لا نعصرهم. هنا ما عصرناها، شوفوا ما اخذنا الثوم.